ان شاء الله يبقى واحد من ابناء الكليه يتفرجوا فيه باذن الله. الدكتور احمد هشام النبراوي، والدكتور احمد اسمه في القاهره مش اسمه قليل في مجال الفكر. الناس كلها عارفاه، انا بس بتاعهم الناس كلها عارفه في الفكر، وان شاء الله باذن الله هيقدر يقدم ماده علميه. المحاضره هتمشي الدكتور احمد هيشرح الجزء اللي هو جاي يتكلم عنه احنا الفكر والحاجات الفرق بين ما بين الارش والحاجات اللي المفروض تكون في طبيب الفكر. هيقدم شويه حاجات كده هو جاي في الكورس بتاعه، وان شاء الله بعد كده هيجي تحت خطوه وهم الساعه الا ربع اللي عايز يتلاقي ان شاء الله الدكتور احمد يتكلم. تمام. من حوالي 5 سنين وبعدين طبعا زي اي حد جاي مثل الفلوس الدكتور دلوقتي راح يعمل مشروع، راح يشتغل فيها وهيمسكها وكل ما يشتغلها. قلت له لا، بجرب مع البيت انيمال وعايز لا، قال لي لا احنا هنعمل مشروع. دي بس هنعمل مشروع. اوكي، ما عملتش المشروع. ابتديت اشتغل في عياده هناك في الدكتور جاي في امريكا. هي دي سي صح؟ حضرتك هناك؟ لا بس يعني عارف انا اشتغلت معاهم سنه، فشفت الموضوع ده. بعد سنه من الشغل والدي لقاني. هو انا استاذن حضرتك في حاجه الاول معلش، يعني في البدايه عرفنا معرفه سي في. يعني حضرتك دخلت ازاي عملت ده شيء جيد ورائع لهم، وهم دايما في المحاضرات بنبقى نقول لهم البيت انيمال بالذات اللي يستطيع ان يعمل فيها كلينيك او يعمل مستشفى ده يبقى حاجه اكسلنت يعني. فالاول عشان برضه نعرف حضرتك كتيجي خريج ايه وكليه ايه لا يعني جامعه ايه حضرتك؟ ايوه انا رحت ولفت امريكا ورحت قدمت مؤتمر في دبي ومؤتمر في امريكا. تمام. اشتغلت في سنه، اشتغلت في حاجه اسمها مسؤوليه جمعيه بعد تحت عيادة 3 سنين. واحنا في 3 سنين دول عملنا حوالي 800 عمليه وكانت 3000 فرق. ما شاء الله، ده شيء جيد جدا. يعني والعياده يعني يمكن 10 عيادات في القاهره دلوقتي. تمام. طيب هو ده شيء رائع. على فكره بشكر ولادي ان هم خلوني اجي في اللقاء الجيد ده، لان ده شيء هيفتح لنا من خلال حضرتك حاجه جيده. احنا عندنا هنا دبلومه بتاعت البيت انيمال بيجوا لنا فيها ناس بيجوا من الطلبه بيبقوا ناس معظمهم خريجين اسف، بيكونوا ناس زي كل الحاضرين ولاد ناس كويسين يعني، وعندهم طموح عالي ان هم يعملوا حاجه زي كده. فاحنا وجودك شيء رائع دلوقتي، ويمكن يلاموا فيه كان ممكن يحضر لك ناس اكثر من كده بكثير لما يعرفوا قيمه هذا. يعني هم قد يكونوا معلمين بطريقه لكن لا كان لازم حد يظهر ان ده شيء رائع جدا، وانتم فعلا حاضرين دلوقتي محظوظين، لانه اللي بيقدر يعمل عياده في البيت انيمال ما شاء الله شيء رائع. فهي الفكره احنا ممكن نستعين بحضرتك في اكثر من حاجه. لقاءات زي دي ده شيء جيد جدا، انه من الناس اللي بيقول لك كانوا بيتمنوا ساعات بقول لحضرتك هم صفوه يعني اهاليهم في الامارات مش عارف ايه وعايزين يفتحوا حاجه زي كده، وكانوا بيتمنوا ان يعرفوا جهه يروحوا يتدربوا فيها ايفن لو يدفعوا فلوس للدراسه. حضرتك فكنا عارفين حضرتك ده شيء رائع. فاحنا هنبقى ناخد بقى الكارت بتاع كارتك. بقول للشبابنا اللي زي الفل حاجه زي كده اهتموا بيها جدا. انا مش قد اللي قطعتك بس احنا ما صدقنا لقينا حاجه حلوه. يعني لقينا حضرتك حاجه حلوه. انا دكتور مجدي رئيس قسم الفارماكولوجي، وبيجي لنا كورس من كورسات دبلومه البيت انيمال، وبندرس لهم كفارماكولوجيا كلينيكيه تطبيق يعني. فده بحد ذاته شيء رائع. هناخد كارت حضرتك واكيد يبقى في كونتاكت معاك، بس املنا بقى قدام الناس دي عشان يشهدوا وهم الله ان اذا بعتنا لك من خريجينا الافاضل يتدربوا على ايديك ما بيتفكرش الاول. ده شيء جيد جدا ان حضرتك لان ده خير يعود لك. في نفس الوقت كون هو من المنصوره يفتح هنا مفيش ادنى مشكله في هذا يعني. وبشكر تشريفك لنا وامير. هنحاول يعني اقول اكثر رؤيه للموضوع في اقل وقت، وبعدين هيجي لكم اسئله فهنتكلم وقت كده بعدها.
وبعدين لما سبت موضوع الزراعة وقعدت اشتغل ودي على شوية بديل يعني أمريكا كانت من 10 سنين وده عارف الدكاترة كانوا بيسموه ديسبلينري براكتس. دلوقتي الاسم العادي دلوقتي ديسبلينري بيزنس. هو مش يعني بس هو سيبل اكتر. احنا دكاترة المفروض ان احنا شغلنا الحاجات كتير. احنا بندور كل حاجة، احنا بندور بيجي لنا كل انواع الامراض كل شيء. احنا معمل التحليل، احنا الجراحة، احنا الاشعة. فبقى الموضوع كتير. يعني هقول لك حاجة عن الامريكا. قلت دبي ده بتتكلم مليون دولار. في امريكا بس البيزنس بتاع الشغل اللي بتتكلم 6 مليار دولار في السنة. البيزنس بتاع الشغل اللي بتتكلم. وهو الفرق في امريكا هم عاملين واحنا بنعملين هم عندهم حيوانات واحنا عندنا حيوانات كم مثلا الخطوة بتاعت المكانيك بتاعت الناس اللي بتفكر يعني انا بشوف المواد انا بشوف الاجانب يبيع الحيوان عندهم النهارده يجوا النهارده بيجي لنا مكالمات من المصريين بيقول لك انت بترجع على 10 ايام وبعدين الحقن. يعني الثقافه دي بتفرق كتير قوي. فدي من التدريس اعتقد مشكله واجهنا الشغل بس في حاجات ثانيه ما هدتش. لما سبت موضوع خلاص انا بشتغل من سنه جاي لي شغل ب 2000 جنيه في الشهر في شركه كويس وانا ليا قرايب ما كويسوش فرص خلاص اروح وبتاع. طبعا بابا اتكلم معايا مش لاقي كتير شغل عربيه والفلوس دي كلها. بعد سنه لقوني في امريكا درست وانا كان في حوالي 7 حيوانات ولقوني جيت عربيه ليه؟ لقوني كويس قوي فقال لي دي انت حاجات الموضوع دي من هنا. يعني الفكره بعد سنه جت احكي شويه عن الفكره دي كانت الوضع عامل ازاي. الناس اللي كانت بتقولي والله العظيم يعني بقول كده عشان انا ضربت شويه يعني ما تقولوش اي حاجه عني. والناس خلوني اعمل عمليه كانوا بيسالوني يعني كنا بنناقش بعض حاجات انا كنت حاسس ان الدكتور هنا بيجي انا متخيل الدكتور ده امريكا والدكتور عالم عندهم اجهزه وامكانيات كل حاجه. ودي عندهم اجهزه وامكانيات عشان هم اذكى منا ولا احسن منا. هم عندهم الحاجات دي عشان في حد بيجي يدرس. يعني انا مش هجيب جهاز بمليون جنيه محدش هيدفع لي الحاجات بتاعتي. الموضوع برضه ليه علاقه بالمجتمع عامل ازاي. مصر بتتكلم شعبية بتتكلم عن مصر. يمكن انا عشان بضرب بقالي 5 سنين يعني عايز التاريخ من حوالي 10 سنين بالظبط كان في مصر ما يعديش 10 عيال. النهارده انا بشتغل مع شركات بتوزع ادويه للعيال. النهارده في مصر في 150 عيال. انا عارف الرقم منهم 50 في المعادي منهم بالظبط 50 في المعادي. اوكي متخيلين يا جماعه 10 سنين من 10 عيال ب 150 عيال. لما انا كنت في كان عندنا 100 عيال. اوكي فبقول لهم احنا عندنا 85 بيقولوا عندنا 100 عيال. فما حدش كان متفق لان البلد اللي فيها كام مليون فيها 50 عيال. اوكي نسبة الموضوع مش عارف العدد ده ليه علاقه بالنسبه. يعني 1% من المليون احسن من 10% من 1000. اوكي فالبيزنس بتاع البيزنس بيزنس بقى كتير قوي من اكتر من كده. من دلوقتي عارفين الاعلانات الكبيره اللي هي بتتحط على المحور وبتتحط على الطرق الكبيره دي. الاعلان ده بيتكلف 75,000 جنيه في الشهر. دلوقتي في شركه بس بتدرب الكلاب ده وبعدين لمده سنه. ايه الاعلان؟ بنتكلم الحاجات دي كلها مش كده. عايز اعرف البيزنس اللي عامل ازاي اهميته عامل ازاي. يعني ما نطلعش اللي هو في الاول هشتغل مندوب وحابب يعني معلش انا مش بهاجم شغلانه معينه. انا بشوف من وظيفتي اوكي يعني هاخد فلوس كويسه وكل حاجه
ليه دي صارت حاجه كويسه لما عندك يعني تروح حاجه اوحش انت بتبدا تعمل. طيب ازاي واحد يفتح حاجه؟ احنا عندنا معين مدرسات في مصر. عندنا دكتور خرج من كليه الكمبيوتر فتح عياده. عندنا دكتور خرج مدرب وقرب فتح عياده. يعني طب ايه الفرق بينهم؟ كليه الكمبيوتر عندنا في القاهره عشان تدرس 3 كورسات للانيمال ومفيش دكتور يعرف ان مثلا حاجه زي بيقرر يعرف ان المرض كله فاهم فيجي الدكاتره الكبار هيبقوا اسماء كبيره قوي يكتبوا ادويه زي دي ويدوا الحل. موضوع الاوضه الكلاب بالنسبه للكائن بتاع يعني بالنسبه للمربي عايز يتكلم فيها قوي. يعني كان في الكليه يقول لك ان بيربي اوضه الكلاب ده الناس اللي هي مرفهه والناس اللي لا الموضوع ده كلام معلش كلام فاضي. يعني انا بدات يديني هل هم الناس اللي هم قبل ناس المجتمع او ناس المجتمع لا انا عندي ممكن يكون كلاينت عندي ممكن يكون حد من زي اي حد بس ممكن يكون في حد معهوش فلوس خالص يجي يعالج حاجه تيجي. الحيوانات الحيوانات عامه المرتبطه بالتاريخ كله بالبني ادمين مفيش شكل لكن لما حد كده القصه بتاعته مش بس عشان يحبها او هو عنده لا في حاجه اسمها ضمير. الضمير يقول لك ده في واحد دخل النار او دخل الجنه عشان خاطر عشان كده تموت عشان ربنا ما يحكمنيش عليها. فالموضوع ده مش عارف خالص بالتفصيل يعني فكره ان هم مرفوضين عشان كده هم بيجيبوا قصص ازاي وده واقي ومش عارف ايه يعني الموضوع فعلا بيكون في اشاعه تشتغل يعني انا بشوف ناس يعني يمكن حالتهم عالم متوسطه كتير بينقضوا يعني موضوع التربيه ده ليه علاقه بالمجتمع. حقيقي لما كنت في اسيوط انا كنت في جامعه اسيوط الاول جامعه اسيوط كان في فيرتشوال عيادات. لما عملت عيادات كان في واحد بيدرب شغال كويس جدا مع ان بيفكر في الموضوع ده يقول لك لا ده محدش هيفكر ومش عارف سعيد وتخلف ومش عارف ايه الموضوع ده بالفيتشر زي من 10 سنين لو كان حد قال لك الشركه هتنزل الموبايلات ما كانش حد يقتنع انها تنجح نجاح الحيوان بره الكلب او القطه بالنسبه بالنسبه للناس الرياضي هو برضه من الحياه مش حد يعني مش بيربى حيوان اوكي فالموضوع لما تيجي تفكر انا مع كلب او قطه مش مع حيوان انا معاك واحد بيربي يعني مثلا واحد ربي واحد عنده ابن في السجن الرعب تقريبا حاجه ازاي هو مش ده عشان هو شخصيته فيها حاجه نفسيه لا هو الموضوع تعلق مع حد بيربي اي حاجه لو حد قاعد مع اي حاجه حتى طبيعي قاعد مع اي حاجه بطل معينه متعلق بيها فمش هيبقى حاسس ان ده يتعذب او يتعلم وحش او بعد كده السجن ده غلط او يموت زي ما في معين كده اللي بيجربوا والمساحه يعني طب نقرا منين؟ ايه المسحره مرجع 3000 صفحه عشان يبقى حاجه مفيده يعني. انا مثلا اول ما ابتديت كنت بقرا في سايت اسمه مش عارف تعرفون ولا لا اسمه بيت اديوكيشن. ده اسمه 30 أكثر الدوم في الشارع يعني حوالي تقريبا 60 صفحة بس وهو مجمعين كل الأمراض بتاعت الجير الرقص الوداع سايت للمرابطين مش الدكاترة. المعلومات كده وكل مرض صفحة والموضوع بسيط. الحاجات برضه اللي لازم أي حد يدخل في المجال ده برضه ما تبقاش برضه لازم تبقى عارف كلمة الموبايل مين كل ده اسمها دي كلمة دي كلمة طيب مين
اوكي؟ وفي لازم تقروا برضه عن الكونتنت دراجز في البيت يعني قلت تسريب مثلا في مشكله بتاعت الدواء التسريب هو يوقف. في حاجات كده نستخدم فيها عندنا مثلا مصر اوكي؟ الصفقه بتاعت الناس بتوع الكلام الصغيره هو معتقدين ان السنه كمان هيحد يراجع خطر ازاي الموضوع بيبقى صعب. مش عارف ده لو شفت ناس فكره الحاجات دي في اشاعات كتير قوي زي اللي بيطلعوا زي الكلام ويكتبوه يقول لك ده شايف او في حاجات كتير قوي من المشاكل دي خطيره. فطول ما حد اي كلمه معلومه يعني لو ما حدش بيقرا وما كانش بيجرب مش هيبقى كويس. الحاله لما حد يربي اول شيء دايجنوز الدايجنوز ده بيبتدي كلينيكال ساينس الاكس راي او الستيت ديبت بتاعه. في دكاتره بنشوفهم حد يروح ينزل يروح لهم يبتدي يكتشف اشياء ويكتشف ويعرف شويه الشغل بتاع الدكتور. ليه علاقه يا جماعه بتقول الواحد يقول ان مشان حيوان على كل ده وراح لك عشان ما تقعدش يمكن مصور في الدواء ممكن بعد حاجه في الدواء بس اللي بعد كده دي حاجه شويه تكنيكال ديزاين حد يفهم ومحدش بيفهم بعد كده ده مش حتى محدش يقول عليه وكاتب الدواء هو بيجي الدواء صح يبقى صح الدواء مش غلط زي كده بيتقال محدش يقول عليه ده يعني ليه علاقه بالضمير. العلم برضه اقول زي مجال الحيوانات مثلا سريعا كده عن المنصوره مثلا فيها عدد كبير يعني عدد زي ده الصوره هتبقى 20 او 3 ايام برضه ده عدد قليل والامر من العيادات ما بتدرسش مش بيجربوا اي حاجه. احنا يعني انا بقالي بتعرف ممكن حضرتك فاكرين وجربنا حوالي 20 وكان منهم فتره يعني في الفتره طبعا بنسوي كل شهر 2 او 3 فتقريبا من الحاجات اللي عايز اقول لك عن الحيوانات ما تفكروش فيهم برضه الكلاب دي بتعرض للخطر وكل الحاجات دي كلها يعني الموضوع برضه لازم نتعامل معاها في حاجه اسمها هاند كون يعني المطور اللي انا شفته كان موضوع الهاند كون او لازم تتعامل مع حيوانات ما ينفعش واحد يدخل كبس ويدخل كويتر القاهره الطلبه اللي كتير منه يبقى له عشان يقول لك معلش ما كانش كده ده برضه حاجه التعامل مع الكلاب ده حاجه مهمه قوي. لازم يكون حلو ده يعني لازم المجال ده بيحب لو انت ما بتحبش المجال ده يبقى فلوس معلش ما تكملش حتى الكلام اللي انت بتسمعه منه لازم تحب شغلتك اللي انت عملت الناس دي احسن شغل في الدنيا ما ينفعش الفلوس في كل كليه لان في ناس بتدخل كليه مش عارفين ايه كليه اوكي هم بعد كده لما يشوفوا الكليه يقولوا لا انتوا بتشتغلوا مهندسين بيشتغلوا فلوس كويسه قوي وبعدين يجي بعد 10 سنين ايه احنا الحلم في الشغلانه دي عارف كل الراجل مش عارف حد سمع عنه ولا لا ده كان مدير مستشفى اسمها مستشفى الشعب في القاهره وهو عنده دلوقتي 68 سنه بيشتغل احنا شغلنا يا جماعه طبعا مش حد يقول لك امشي من شغلتنا انت مدير نفسك يعني فيها دي من المميزات اللي هي في الشغل اوكي شغلنا ما عندناش سن معين خلاص بتفوت على معيشه دي صح يعني انت بتشتغل لغايه لما تبقى خلاص يمكن شغلك انت بمزاجك عايز تاكل عيادك مش مشكله فاهم قصدي؟ فما لهاش وقت معين او حد سن معين زي ما انت شايف كده بيبقى يطلع 30 سنه ما فيش ما بيقدروش حد يجي فاهم السرعه دي ما لهاش نهايه. نشوف حاجه مهمه شويه موضوع البدايه بتاعت الفن لو ايه اللي انا عايز اعرفه من العادات. اول حاجه لازم تدريب في مكان كويس
مثلا في سنين ده مهم قوي البدايه. رقم 3 ما ينفعش يبقى دكتور بيطري عامة وما يعرفش حاجة اسمها سيرجي أو جراحة. رقم 4 عايز أقول إن الصعوبة بتاعت التدريب أو الصعوبة بتاعت إن الواحد يدخل مجال زي ده. احنا عارفين لما حد يبقى مثلا عشان ينجح في حاجه يبقى لازم يبقى عارف حاجات معينه الاساسيات بتاعتها. ففي اساسيات انا بعد الوقت ده او هدخل مثلا في ستيجز معينه لازم اي حد داخل المجال ده يبقى عارفها. ازاي؟ هقول لكم ايه مثلا ستيج واحده بالظبط حاجات كتير. في ايثكس معينه لازم اي حد داخل المجال ده يبقى عارفها. في تطور معين لازم اي حد داخل المجال ده يبقى عارفها. في قرايه معينه بتحصل عليها. اوكي؟ القرايه احنا خلينا خلصناها. اوكي؟ الحاجات دي يعني ما ينفعش تديها من غير ما تقرا الحاجات دي. اوكي؟ التدريب لازم يا جماعه يبقى حد يعني تدربه في مكان بيدرب شويه، ما ينفعش يبقى تدريب في اي مكان خلاص، ما يبقاش بيدرب خلاص، لازم يبقى حد كويس بيدرب معاه. احنا في القاهرة حوالي 5 أماكن بيدرس تدريب في الدراسة الخاصة. اوكي؟ يعني أي حد تاني بس تقول لي على كده وأنا هرشح مكان كويس وأنا عارف الدكاترة أصحابي اوكي؟ فبس هيدوا وقت وهيتدرب فيه. معلش هو بعيد شوية من الدراسة في القاهرة بس أنا ما أعرفش حد هنا يعني ما أعرفش حد هنا أقول لكم عليه. أنا أعرف ده التدريب. السيرجري مفيش حاجه اسمها تدريب سيرجري، يعني انا قعدت اتفرج على تركيبه عاديه ما بعرفش ما عرفتش اعملها الا لما عملتها. في مقوله كده بتقول لك سي 1 2 1 اتش 1 يعني انت تشوف مره واعملها مره وبعد كده علمها مره كده الانسان العمليه دي. في العمليات الجنرال سيرجري لازم تبقوا عارفين حاجه اسمها ايه؟ حاجه اسمها كلاسيفيكيشن اندوكس. الموضوع مش في العملية مش في العملية دي. الفكرة ان انتوا لو عليكم بيبقى عليكم الانتيجة. اوكي بتاعتكم هي مختلفة خالص. مختلفة خالص عن الانتيجة بتاعت اللارج انيمال او حتى احنا بنتكلم دلوقتي بيبقى في عيادات كده عندها انهيليشن. طيب ده موجود هنا او لا؟ اي مش بالنسبه احنا على مستوى الداخليه العمليه ازاي حاجه بسيطه ولا هو في عياده على اشهر عياده اللي هي الجو دي اللي في شارع البحر يعني الموضوع الانفليشن او الفيش عامه انا عرفت لو انا عملت عمليه عرفت ازاي اتعامل مع حيوانات نفس العمليه. عرفت ازاي بديل، عرفت ازاي احضر العمليه، عرفت ازاي العمليه، عرفت الكورس بريك سكيل. طيب مثلا الكورس بريك سكيل مثلا انا بس مثال صغير مش يعني في حاجه اسمها غير لارج انيمال. ما فيش مثلا حيوان لارج انيمال ده في حاجه اسمها ريل سكولر. عارفين ريل سكولر؟ محدش عارف ريل سكولر؟ الريل سكولر هو زي كود بيتحط على راس الحيوان عشان ما ينجرش العمليه دي. لو حد ما كانش بيتدرب ما كانش عارف حاجه زي دي زي كده ممكن حاجات كتير قوي تقعد تلعب في الجنة او تلعب في الناس. وبعدين الدكتور السعداء وهتاخد منه كارت واكيد هتصل بحضرتك من اللقاء. الله يخليك. السلام عليكم. لو مفيش حد عارف يركب السكولر ده من اي حيوان يعمل عمليات مش اي حاجه يعني في حاجه يقعد يلعب في الجهاز طبعا كده معاه وتطلع بره. فهي الموضوع كله التسجيل الحاسه كويس ويبقى حاجه عمليه.
برضه السفر بره ده مهم، يعني اللي عايز يسافر بره او يشتغل بره. بره لازم عشان تسافر بره المعادله بتاعت بره ليها الموضوع معاها شويه، هي 3 خطوات. بس لو عايز تسافر بره او تجرب بره في حاجه اسمها فيد تكنيشن. دي اي عيال هناك ممكن تقدر تشتغل فيد تكنيشن. ودي انا بالنسبه لي ان انت عشان تبقى دكتور كويس عارف من تحت الدكتور تشتغل ازاي. والبيت كتير ان انت بتدرس سنتين، مش تكنيشن يعني مجرد مره كمساعد دكتور، بيدرسوا هناك سنتين. هم اللي بيعملوا كل حاجه في الامكانيات الدكتور هناك ما بيجيش. ما بيعرفوش الحقيقه حتى الدكتور هناك بيروح يعمل عمليه بيقول زي كده بيقول الجواب خلاص ملوش علاقه بحاجه ملوش علاقه. فلو حد عايز يسافر بره يشوف يدور على حاجه اسمها بيت تكنيك، ما ينفعش تشتغل دكتور بره لان انت مش مصر. البلد الوحيد اللي ممكن سهل شويه يشتغل فيها دكاتره المعادله او مش معادله، هي امتحان سهل مش معادله بقى دراسه، هي المانيا بس بتدرس لغه. وطريقه المانيا برضه انا شويه بدرس يعني شويه اعرف ان بدرس الماني، وطريقه المانيا يعني برضه طريقه المانيا برضه سهل شويه في درس اللغه وفي امتحان. في عياده اللي انت بتشتغل فيها تكنيشن هناك هي زي بتعمل لك تفاوض وهي بتكتب الشهاده. طيب يعني اخر حاجه عايز اقول على المشاكل اللي بتواجهنا شغلنا. لو حد عايز يفتح حياته يا جماعه الموضوع مش صعب خالص، هو عناصر حياته او علاقات الحياه. لكن المشاكل اللي بتواجهنا هي صفات الناس اللي بتتعامل مع الحيوان. يعني لو قلت الناس ما تقدرش ممكن يصرف على كذا فتره فلوس معينه غير ما يصرف على لما هو يعني. المشاكل اللي بتواجهنا ان في ناس كتير ممكن تعالج لوحدها او ممكن صيدليات تدي ادويه او ممكن كل الحاجات دي. المشاكل اللي بتواجهنا ان نسبه التربيه في اماكن معينه اقل من نسبه في اماكن معينه ثانيه. في معرفش عندنا في ناس بتعمل دكاتره وبتفتح عياده، معرفش ده عندنا هنا ولا لا. في ناس بتعمل بتدور عند الدكتور او تشتغل مساعد دكتور ويفتح عياده والرقابه مفيش يعني. المشاكل اللي الدكاتره بيشتموا الدكاتره يعني المطاع هو الفكر ان هو هيجيبك حد من الدكتور تاني ويشتم فيك لان الموضوع هيبقى حاجه بينك وبينك والدنيا مظبوط خالص. تقريبا خلصت اغلب النقط. واي كاستريشن ما اتكلمتش فيهم. حضرتك واي كاستريشن ما اتكلمتش فيهم خالص. الكومنتس بتاعت الحيوانات في ناس معتقده ان الدوكينج والكيل تريننج اللي هم قطع الودان وقطع الجلد دول من الحاجات المهمه. عندنا اللي بيعمل العمليات دي بيبقى الناس بتهاجم. هو مش ايثيكال صح؟ مش ايثيكال اساسا؟ مش ايثيكال يعني احنا مش هنتكلم دينيا خالص على القانونيه بتاعتها في بس هنتكلم بالنسبه للحيوانات دلوقتي ده بتتكلم بالفايلر. كانوا الفايلر بيجي دلوقتي من اوروبا يجي البيت لان هم منعوا اي عيله كانت عندها ايه البيت من قطع البيت اللي احنا ممكن نعملها في الوقت ان هو عايز يحصل لنا ايه البيت واصلا يعني او اي حاجه بيزيد عليه. طب ايه قصه قطع البيت؟ اللي هو قصه قطع البيت ان هو لما كان الكريدت بيستخدم في البيت كان كيف عرض في بعضها تخلص دي الهويه دي فابتدى يتعرضهم. فالبيت ده بقى مشهور بشكل كده فنعرف ان هو شكله كده. بس دلوقتي ما ينفعش حد كده جاي كان ضغط الجنينه ويصعد الجنين خالص. فالموضوع ابتدى ان هو ضد الحيوان، ان هو تعديل للحيوان. ده واحد قطع الناس من حاجه ثانيه فدي عمليه دي ثانيه كتير وهي يعني ما ينفعش تتعمل او دي حاجه ما ينفعش تتعمل. عمليات ثانيه الفينو كابتيشن ممكن نعمل عمليه ثانيه بس حالة كويسة دي حالات كتير قوي وفي حالة اليورين ريتنشن في الكوتوبرن.
لازم في سبلاير زي ما عندكم، لازم حد يفتح عيادة على السبلاير. مثلا اليورين السبلاير هي أخطار، مش عارف تعملوا أخطار زي ولا لا. لازم في أخطار لازم ما بديش تيجي لازم الدايجنوز لازم مش تعيين الحاجات، مش على طول أنا بعمل دايجنوز جديد بس وبكتب أي حاجة. في حاجة إحنا عندنا تكنولوجي بنستخدمها، عندنا حاجات بنستخدمها. لو عندك عايز تبعت الكلية بتاعتك وأنا بعمل كده عندي، أنا ما عنديش وقت أفتح ليك بس بعمل الكلية في نص. انا بقول ليه العمليه بتاعتي انا اكون من اي حد عنده كتير قوي يعني بقى اوكي. ثاني حاجه ان انت لما تعرف العمليه دي انت عرفت ازاي تفتح البطن كده، عرفت ازاي تخيط، عرفت ازاي تبني، عرفت ازاي تحضر العمليه. يعني الموضوع مش في العمليه نفسها، العمليه نفسها موجوده على اليوتيوب. الموضوع في انت فين كده، اوعى تفتكر ان انت تعمل اي حاجه الا ما تعملها فيها. جربت يعني اعمله كده. في اي اسئله ممكن خلاص حد عنده اي سؤال. طب دكتور، احنا خدنا في الكليه ان العمليه بتاعت قطع الود وقطع الديل ساعات بيبقى ليها يعني احتياج، يعني ساعات بيبقى فيه غده في الكلاب بالذات تحت الديل، ساعات بيبقى فيه مشكله ان الديل موجود. الدليل الوحيد اللي ممكن يطلع من الدليل الكلاب هو لو في فيلم جريمه او في هو ده يعني هو ده الحاجه الوحيده اللي يعني، لكن مفيش حاجه ثانيه نعرفها. طب ايه ممكن الاحتياجات بتاعت العياده يعني اول عشان الواحد يفتح عياده؟ الاحتياجات حد عايز يفتح العياده يفتحها ازاي؟ في يا اما هتجيب اجهزه دايجنوستيك يا اما تفتحها كلي. انا عيادتي اول ما فتحتها ابتديت هاخد مين بس ده سنه كده. ايه الكلام ده؟ حوالي 3 سنين ونص. ده الرقم الاكسبري كان لوحده 15000. فاحنا بنتكلم على اي حد عايز عياده يفتحها ب 20000 جنيه. ده انكلودنج تجهيز العياده والرعايه بتاعتها. ايه هو تجهيز العياده؟ يعني ما اعرفش ارقام هنا بس عندنا في الترابيزه كانت في ليها ابعاد معينه هي مثلا 80 120 بتاعت 70 50 اوكي. وبتتكلم عن اي حدين ودي لازم تبقى فيه او يعني عشان يبقى ما ينفعش يبقى خشب او ما ينفعش كل الحاجات دي. ودي ثمنها دي ثمنها مثلا 1000 جنيه او 500 جنيه على حسب الولاد ومكتب وقول جراحه ويتفضل ما تبقاش نفس كل ما تحتاج والدعاية وعايز الجراحة وعايز التعقيد. هي دي الأشياء بتاعت الموضوع ده لطيف قوي. من كتر بالظبط لازم ما تفكرش في الطريقة دي. ومش خايف قوي يقول لك اعمل عيادة، عمل عيادة، الموضوع برضه بيقول دي لما نفس عيادة عايز تكاليف سيئة قوي. الموضوع نجاحه جديد يعني لو حد كويس حد بيحب شغله وبيشتغل كويس كام وبيعمل ايه؟ في جزء يعني انا شغلت في عياده فاتحه بالظبط من 3 شهور شغالين كويس جدا. دكتور اسمه محمد فشار او حاجه محمود فشار شغالين كويس جدا. جزء عايز ايه واعتقد تعدادها اقل من هنا شويه. فالامر لما طلع